يعني مثلا اخش على طول في الموضوع. بقول لك 3 أندال قرروا يسرقوا بنك. الأول دخل يجيب الفلوس، والتاني استناه عشان يسرق منه الفلوس، والتالت راح بلغ البوليس. واحد ندل أبوه مات، قالوا له ادي للشيخ 50 جنيه عشان غسل أبوه. قال لهم ليه؟ هو غسل BMW. واحد شكله مش قوي كده ومش ولا بد، راح علشان يخطب واحده، قام قعد وابو البنت قرفان منه ومن منظره، فقال له الشاب انا يا عمي عملت نفسي بنفسي. فرد ابو البنت قال له والله انا بقول كده برضه، مش ممكن تكون دي خلقة ربنا. واحد بلدياتنا اشترى موبايل، قال لاخوه اكتب لي رساله انت خطك احسن من خطي. 3 ديابه طفشين من واحد بلدياتنا وبيجروا، وجرى معاهم حمار. قالوا له انت بتجري ليه؟ قال لهم وايه يقنعوا ان انا حمار؟ بلدياتنا ضرب ابن عمه بالنار، سالوه الشرطه اسمك؟ قال انا مش عايز افتخر بنفسي، سجل فعل خير. واحد غبي راح يعزي، وفي العزا اتأثر كتير، وهو طالع سأل اهل الميت مش في امل انه يرجع تاني. مره واحد بيقول انا بردان من الساعه، رد عليه واحد جنبه قال انا حمدان من الجيزه. واحد غبي راح يشتغل سواق تاكسي في الصين، كل ما يقشر له واحد يقول ايه مش انا لسه منزلك من شويه. واحد بلدياتنا اشترك في مسابقه من سيربح المليون، اتصل بصديقه وقال له قال له معانا 30 ثانيه، رايك احذف اجابتين ولا استخدم الجمهور؟ يعني مثلا اخش على طول في الموضوع. ولد غبي راح عند البقال وقال له عندك شوكولاته يا عمو من 4 جنيه؟ قال له البقال عندي. قال له طب بكام؟ واحد بلدياتنا عزم صحابه على السطح، ليه؟ علشان اصدقاء سطحيين. واحد بلدياتنا وقع من عماره 10 ادوار، وصل الارض، الناس اتلمت وسالوا فيه ايه؟ قال لهم مش عارف انا لسه واصل دلوقتي. واحده وحشه قوي بصت في المرايه وقالت حتى المرايات بيغشوها. واحد بلدياتنا راكب اتوبيس، جنبه واحده ست، الست دفعت وقالت السيده زينب، بلدياتنا دفع وقال ابراهيم عبد الموجود. واحد كيميائي خلف ولد سماه سامي اكسيد الكربون. واحد بلدياتنا وقع في خلاطة الاسمنت، طلع منها يقول يخرب بيت الملاهي. واحد بلدياتنا فتح كوفي شوب في الصين، سماه فنجان شاي. واحد راح لشيخ وقال له يا عم الشيخ انا عندي جن في البيت اعمل ايه؟ قال له الشيخ اخلطه ب7 اب وادعي لي. واحد حرامي غبي قوي دخل على بنك وقال الكل ينبطح الارض، كلهم انبطحوا الا واحد قعد يضحك. فقال له الحرامي انت بتضحك ليه؟ قال له لانك حرامي غبي. قال له عرفت ازاي؟ قال له لان ده بنك الدم. يعني مثلا اخش على طول في الموضوع. واحد بلدياتنا كان بياكل بايده الشمال، فابن عمه قال له الشيطان بياكل معاك، راح حاطط له سم في الاكل. واحد لقي صاحبه قاعد مع مراته، قام ذبحه، قالت له غبي طريقتك دي هتخسر كل اصحابك. لعيب كوره اتجوز لعيبه كره قدم، خلفوا ولد سموه جول، راح يسجلوه طلع اوفسايد. واحد حب يعمل مفاجاه لمراته في عيد ميلادها، طلقها. واحد اتجوز واحده حوله، قال لها ليه ما بتكلميش معايا؟ قالت له مكسوفه من اللي جنبك. ضابط مرور مسك واحد غبي راكب عربيه، النمره اللي ورا مش زي النمره اللي قدام، فبقول له ليه كده؟ قال له طبيعي هو وشك زي قفاك. خروف بيسأل خروف بشوف عدى عليك عيدين ومش دبحوك ليه؟ قال له اصل مسجل في شهاده الميلاد حمار. واحد مسطول بيسأل واحد مسطول هو البنك فاتح؟ قال له لا غامق. واحد نادل عينوه مدير للجمعيات الخيرية للمعوقين، أول حاجة عملها عمل سباق قفز الحواجز. واحدة كل ما تشوف جوزها تقول له هات لنا مروحة، هات لنا تلاجة، هات لنا غسالة، هات لنا هات لنا هات لنا. قال لها انت ايه يا شيخة ولا مرة تقولي خد؟ قالت له خد التلفزيون صلحه. يعني مثلا اخش على طول في الموضوع.
واحد بتاع مخلل راح يخطب واحدة فخاف يقول لأهلها إنه بتاع مخلل فما يرضوش بيه، فأبوها بيسأله بتشتغل إيه يا ابني؟ قال له أنا تاجر قطع خيار. واحدة اتصلت بأمها وزعلانة وبتعيط، فأمها بتسألها بتعيطي ليه؟ قالت لها جوزي بيخوني. قالت لها إزاي؟ قالت لها ده بيكذب علي وبيقول له إنه بايت بره عند صاحبه محمد. قالت لها طب ما يمكن ما بيكذبش عليك. قالت إزاي ومحمد بايت عنده؟ واحدة بتقول لجوزها اذبح خروفين بمناسبة 25 سنة على جوازنا. قال لها وإيه ذنب الخروفين من غلطة ارتكبها حمار. واحد بيقول لمراته السداي إن جارنا بيقول إنه خان مراته مع ستات العمارة كلهم إلا واحدة بس. قالت أكيد الولية الرخمة اللي في الدور الرابع. واحد حرامي دخل على راجل ومراته يسرقهم، قال للست اسمك إيه؟ قالت مديحة. قال لها خلاص مش هقتلك علشان اسمك زي اسم أم. قال للراجل اسمك إيه؟ قال له اسمه فوزي وبيدلعوني بيقولوا لي يا مديحة. بيسألوا واحد بلدياتنا عامل إيه في الصيام في الحر ده؟ قال اسكتوا والله لولا الوضوء كان الواحد مات من العطش. واحد بيقول لمراته أنا بحب فتراك جدا جدا. قالت له وأنا بحب حسين جدا جدا. قال لها يا ست ده فتراك دي مربى. قالت له وحسين ده العسل. عريس بيقول لعروسته لازم تعرفي إن كلمتي هنا زي الساعة. بصت له بغضب كده قال لها لا بتقدم ولا بتأخر. مرة واحد بلدياتنا شاف الساعة واحدة بس. يعني مثلا أخش على طول في الموضوع. يقول لك واحد مسؤول راح المحكمة فطلبوا منه أي حاجة تثبت ملكيته للبيت، جاب لهم صورة وهو بيشطف في البيت. واحد اسمه نادر اتجوز واحدة اسمها نادرة، خلفوا ولد مهدد بالانقراض. 2 محكوم عليهم الإعدام، واحد طيب والتاني ندل. فقال له الطيب قبل ما تموت تحب تعمل ايه؟ تحب تشوف ايه؟ قال احب اشوف امي. فطلبوا من ندل وانت تحب ايه؟ قال احب ما يشوفش امي. مدرس بيقول لطالب ضع كلمة دج في جملة، قال له الطالب دج يا مزيكا. واحد اخرس بلع 10 قروش اتصل 10 دقايق. واحد خاطب واحدة وشكله مش قوي، فخطيبته طلبت منه صورة وهو مسافر بره، فبعت لها صورة وكتب عليها عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. واحد غبي راح ماتش كورة وقعد جنب شلة ناس عمال بتشجع وعمال يقولوا هلا حي والأول جاي، هلا حي والأول جاي. أم الجون الأولاني جه. بعد شوية قالوا هلا حي والتاني جاي، هلا حي والتاني جاي. أم التاني جه. أم قعد قال لهم إيه يا جماعة اسكتوا بقى، اللي شاف الماتش ده قبل كده ما يتكلمش. واحد ابنه المولود مرض، خدوا على الدكتور، فالدكتور قال ابنك شرب لبن منتهية مدة صلاحيته، فرد عليه معلش اصل رضع من جدته امبارح. واحدة سمرة قوي لبست فستان احمر وقالت لجوزها دلعني، قال يا فحمة مولعة. بلدياتنا قاعد على البحر شاف واحد عمال بيغرق ويطلع ايده من المية، كل ما يطلع ايده يقول عليكم السلام، كل ما يطلع ايده يقول عليكم السلام. يعني مثلا اخش على طول في الموضوع. واحدة بتقول لجوزها حلمت امبارح انك جبت لي عربية وعلمتني السواقة. قال لها طيب كملي نومك يمكن تعملي حادثة. ضابط مسؤول مسك 3 في الشارع وخدهم على الاسم، قال لهم اللي هيقول لي جملة فيها كلمة لا او اخرها كلمة لا هيروح. الاول قال الشمس تطلع في النهار لكن بالليل لا، قال له روح. تاني قال له القمر بيطلع بالليل لكن في النهار لا، قال له روح. التالت قال له تصدق انك ضابط ابن كلب. قال له ليه؟ قال له عشان روحتهم هما الاثنين وانا لا. واحد من كتر ما خسر في البورصة تعب وعيه، راح عند الدكتور، قال له الدكتور يا لهوي ضغطك وصل 70. قال له بيع بيع بيع. مدرس بيسأل طالب فافي بيقول له هات لي اسم 3 حيوانات بر مائية، قال له ضفدع وأمه وأخته. واحد غبي حلق شنب ودخل على أهله قال لهم تصوروا والله ما عرفتكم. مسطول بيسأل مسطول زيه الساعة كام؟ قال له ما اعرفش. قال له غريب أنا معايا ما اعرفش إلا 5. بلدياتنا حب يعمل إرهابي خطف ابنه محدش سأل عليه أم قتل. واحد مسطول قاعد يحشش مع مراته لغاية ما نسوا نفسهم، وفجأة حد خبط عليهم، فقامت المرة وقالت جوزي جوزي، قام الراجل قام وراح نطت من الشباك. واحد بلدياتنا ماشي في الشارع لقى كنز، قال كويس فضل الخريطة. 2 بلدياتنا بيلعبوا شطرنج، الفيل اتخنق. يعني مثلا اخش على طول في الموضوع.
واحد عسكري بلدياتنا في الخدمه لقى قرد في الشارع واداه للظابط بتاعه، قال له يا باشا انا لقيت القرد ده في الشارع. قال له روح وديه على حديقه الحيوان. غاب العسكري شويه ورجع ومعاه القرد. قال له رجعت بيه تاني ليه؟ قال له وديته على حديقه. اوديه تاني فين؟ على الملاهي؟ واحد صحي من النوم على زعيق وصوت، سأل الجيران ايه في ايه؟ قالوا له الميه مسمومه. مراته صحيت سالته في ايه؟ قال لها مفيش حاجه، روح اشرب انت ونام. حرامي دخل البيت عشان يسرق، وهو بيفتش طلعت عليه صاحبه البيت وكانت تخينه قوي، مسكته ورميته على الارض وقعدت عليه وراحت تنادى على ابنها، واد يا محمد واد يا محمد انده ابوك من على القهوه. الحرامي قال لها بسرعه وحياه ابوك يا محمد. حمار عادي وحمار وحشي عاملين مسابقه، بدا السباق فالحمار العادي وقف. قالوا له ما بتجريش ليه؟ قال لهم والنعمه ما انا جاري الا لما تجيبوا لي ترنج زيي. واحد خلف 7 عيال سماهم 7 اب. واحد بيقول لمراته بتحبيني قد ايه؟ قالت له قد ما انت بتحبني. قال قلبك اسود قوي. واحد غبي مش جاله نوم، قام يدخن سيجاره، قعد يدور على كبريته ولاعه ما لقيش، راح مطفي الشمعه ونام. واحد راح يشتري ساعه لقاها غاليه اشترى 5 دقايق. واحد بلدياتنا رجع من الحج سالوه كيف الحج والخدمات في السعوديه؟ قال لهم والله كل حاجه تمام التمام وكتر خيرهم، قاموا بالواجب وزياده، وانا بنصح اي واحد عايز يحج ما يروحش غير السعوديه.